بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم احرسني بعينك التي لا تنام واكنفني بركنك الذي لا يرام وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك وأنت رجائي فكم من نعمة أنعمت بها علي قل لك بها شكري وكم من بلية ابتليتني بها قل لك بها صبري فيا من قل عند نعمته شكري فلم يحرمني ويا من قل عند بليتي صبري فلم يخذلني ويا من رآني على الخطايا فلم يفضحني ويا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا ويا ذا النعماء التي لا تحصى أبدا اللهم أسألك أن تصلي على محمد وآله كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنه عبد من عبادك ألقيت عليه سلطانا من سلطانك فخذ سمعه وبصره وقلبه إلى ما فيه صلاح أمري وبك أدرأ في نحره وأعوذ بك من شره اللهم أعني على ديني بالدنيا وعلى آخرتي بالتقوى واحفظني فيما غبت عنه ولا تكلني إلى نفسي فيما حضرته يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة واغفر لي ما لا يضرك وأعطني ما لا ينقصك إنك أنت الوهاب إلهي أسألك فرجا قريبا ورزقا واسعا وأسألك العافية من كل بلية وأسألك الشكر على العافية ودوام العافية وأسألك الغنى عن الناس ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم عندك أحتسب مصيبتي فأجرني فيها وابدلني منها خيرا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل اللهم أرجو رحمتك فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من أن
أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.